السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. شاهدوا مغترب جزائري يرد على أعداء الوطن، تابعوا معنا هذا الفيديو. السلام عليكم، جمعة مباركة، الله يرحم الشهداء وأمة محمد، والتحية للرئيس تاعنا وتحية عمي تبون وعمي شنقريحة. اليوم جيت نرد الفيديو لأعداء الوطن خويا، هادو أعداء الوطن تعرفوا شكون؟ frites omelette وكوتريا، كوتريا رحماني. البارح راك درت فيديو على الرئيس تاعنا عمي تبون ودرت له بالقرطه وغادي يقتلوه ويديروا له قرطه وكذا وكذا. اسمعني مليح غادي نقول لك يا الخونه يا طحاحنا الجياح. عمي شنقريحه وعمي تبون راه قال لك، عمي شنقريحه وعمي تبون قال لك اللي يحوس علينا يعرفنا وين يلقانا. هاك حبيبي هاك يعرفنا وين يلقانا. هذه التحية لك عمي شنقريحه. وهذا الخونة هذا البارح دار فيديو على عمي تبون، هذا راهم يخلصوه المخزن، راهم يخلصوا عم لهم 500 اورو ولا 400 اورو يا الطحان يا الرخيص. حنا رانا صاير رحماني الحراك، حراك ما تمشى لكمش، راك باغي دير فتنة كيما 90 كي تهضر عليها، و 90 ال DRS راهم يخدموا ما كاش. حنا رانا مع عمي تبون وعمي شنقريحه، ونطلب الشعب الجزائر ماذا بكم وقفوا مع عمي شنقريحه وقفوا مع الرئيس تاعكم، parce que والله لا راحوا هادو جوج غير غادي تندموا، واللي ما بغاش عمي تبون يخرج من البلاد. تحية عليك، تحية ليك عمي شنقريحه، وتحية الجيش تاعنا في تندوف تاع الحدود، وربي يستركم. عمي شنقريحه اسمع لي يابا، كثر اسكندر 500 600 700 وحطها في تندوف، حطها في الحدود. عمي تبون روح الروس، ما عندك ما يخوفونا الامريكان والاسرائيل واليهود، ما كاش. روح الروس ابا، اللي فيها الفايدة روح لها، روح الروس، روح la Chine، ما توليش الرور. كان حاجة الدول العرب راني نقولها لك، انا نحس من عند ربي، انا ما نخدم مع ال DRS، ما نخدم مع المخابرات، ما يعطوني معلومات، نتبع اعداء الوطن. وراه ناض خرج واحد اخر، تعرف اعداء الوطن ساعة يبغوا الدراهم مع المخزن، راه خرج واحد سموه ابو بكر يدير كمامه كالكلب كاع العام هو يهضر معاهم ثاني. هذه هادو تحية ليك عمي شنقريحه، تحية تبون. راني هنا ما نلقاش، راني واقف لهم، انا نهضر برا في باريس، نهضر برا ماشي كيما كيفهم، نهضر في الديار ونهضر في الشكل. تحية ليك عمي تبون وتحية الجزائر. نطلب الشعب وقفوا مع بلادكم، وقفوا مع الرئيس تاعكم. هادو يحوسوا نوضوها في 90. هذا رحماني، تبعوا هذا رحماني، تعرفوا لا عندي الحق ولا لا. عمي شنقريحه تهلا في الجيش، الحماية المدنية، الترك الوطني، الامن، تهلا فيهم، تهلا فيهم. عمي تبون روح الروس، الدول العرب، راني كي ولدك، درني كي ولدك. تحية الجزائر، الله يرحم قايد صالح، وتحية l'Algérie خويا، والله يرحم الشهداء. السلام عليكم خويا، c'est bon خويا.